السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا اباركم كل على خير. نلقاكم هذا الفيديو احسن ما يرام. غادي نشارك معكم اليوم ان شاء الله واحد الوصفه اللي هي غزاله بزاف، لقيتوني انا غنديرها عيانه شويه. الا كانت عندكم نفس الحاله اللي شاداني انا، كتبداك المرضى بالرجفه والحريق في الراس والحلق مجروح ولا العطسه او النيف غير كيسيل، وكتحسي بصدرك مزير. بالنسبه لهذا المرض هذا داير على كل شيء، ضروري خاصك تعالجيه، ضروري خاصك تقوي جهاز المناعه. اليوم ان شاء الله غنعطيكم هذه الوصفه، درتها ولقيت عليها نتيجه غزاله، قلت علاش لا نشاركها معكم. وبالنسبه لهذا المرض هذا كيشد في بزاف الناس اللي عندهم الحساسيه، منها الحساسيه ديال الصدر وحتى الحساسيه ديال النيف، يعني كيكون عندهم نقص في المناعه. اول المكون اللي معانا هنايا هو الثومه الحمراء او الثوم الاحمر. كما كتعرفوا الفوائد ديال الثوم غنيه عن التعريف، يعني كلشي كيعرفها بلا ما نبقى نهضر لكم ونضيع في الوقت ونطول الفيديو. يعني فوائد ديال الثوم اهم حاجه فيها مضادات الاكسده اللي كتقضي على جميع الميكروبات وجميع الفيروسات. غادي ناخذ هنا واحد الراس اللي هو كما كتشوفوا راس ديال الثومه. عندي هنا كاس ديال الماء، عندي واحد الكاسرونه. غادي ناخذ هذيك الثومه، ما غاديش نحيدوا لها القشره، غنديروها بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راها غزاله، غير جربوها وغتلقاو عليها نتيجه اكيد. كما كتشوفوا غنزيدوا على كاس ديال الماء وغنديروها في البوطه حتى تسلق لينا هذيك الثومه وتنشف في نفس الوقت من هذاك الماء، ما تبقى فيها حتى شي نقطه ديال الماء. وغنرجع معكم ونكملوا الوصفه. هنا غنجيب واحد الاناء ديال الدجاج من الاحسن. بالنسبه للثومه راها تسلقات ونشفت من هذاك الماء نهائيا، يعني ولات ناشفه. انا نوري لكم الشكل النهائي ديالها. اهم حاجه تكون باقا سخونه وتقشروها. غنقشرها ونديرها في هذه الزلافه هذه. كما كتشوفوا راها باقا سخونه. اهم حاجه تكون الثومه باقا سخونه وتقشروها، لحقاش عندنا بها الشغل وهي سخونه. باش تشوفوا شنو غادي نزيد معها ان شاء الله. غادي نزيد نص كاس ديال الزيت البلديه على حسب الكميه ديال الثومه اللي عندنا. غادي نجيب واحد الفرشيطه وغادي نربزو هذيك الثومه مزيان حتى تخلط مع هذيك الزيت البلديه اللي درنا هنايا. ضروري ديروا هاد الطريقه هذه من تكون الثومه باقا سخونه باش تطلق في هذاك الزيت. صافي هنا ربزت هذيك الثومه مع الزيت البلديه. هذيك الثومه ربزتها مع الزيت البلديه. غنزيدوا المكونات اللي هما ضروري في هذه الوصفه. هذه الوصفه هذه كتعطى للناس الكبار، ونسبه للاطفال الصغار غتعطيهم غير الثومه والزيت البلديه والعسل. هنا غنزيدوا نص معلقه ديال الخرقوم او الكركم ونص معلقه ديال السكينجبير. بالنسبه للسكينجبير يكون باقي جديد، تكونوا يلاه طحنتوه هكا وعاد ديروا به هذه الوصفه. وغادي نزيدوا المكون الرئيسي اللي هو ضروري، هو العسل الحر. كما قلت لكم الناس اللي ما عندهمش العسل الحار وما عندهمش، ما باغينش يزيدوا الخرقوم، ما باغينش يزيدوا سكينجبير، يديروا غير الثومه والزيت البلديه، راه هي كافيه. وصفه غزاله تعطيوها حتى الاطفال، واخا يكون عنده عاد عام تعطيها للطفل ديالك. الصراحه كتعطيك واحد النتيجه. وحتى الناس اللي عندهم الحساسيه، اللي كيعمر لهم الصدر بهذاك لاكخاش وما كيعرفوش كيفاش يتهناو منه، انا كنصحكم بالزيت البلديه والثومه، الثومه الحمراء كما شفتوا في البدايه ديال الفيديو. بالنسبه للعسل درت هنا واحد 3 المعالق ديال العسل يكونوا عامرين. بالنسبه للعسل ضروري تاخذوه بالمعلقه ديال الخشب باش هذاك العسل ما يتاكسداش لكم، ما يوليش فيه المذاق ديال الصدى، والوصفه تبقى مزيانه. صافي هنا غادي نخلطوا دوك المكونات كاملين بهذه الطريقه هذه اللي كتشوفوا. صافي هنا بدينا كنخلطوا هذوك المكونات وغادي نديرو في هذه القرعه ديال الدجاج اللي معقمه. بالنسبه للوصفه غادي نبقاو ناخذوها مده يوميا. بالنسبه للناس اللي عندهم لا طونسيون ما تكثروش منها، لا طونسيون كيطيح لكم، ما تكثروش من هذه الوصفه لحقاش فيها سكينجبير وفيها الثومه كطيح لا طونسيون. بالنسبه للناس اللي كيعانيو من لا طونسيون كيطلع ليهم، راه عادي خذوها في الصباح معلقه كبيره وفي الليل معلقه كبيره. بالنسبه للناس اللي بالغين، بالنسبه للناس اللي كبار في السن، ونسبه للاطفال غتسولوني واش الاطفال يقدروا يتناولوها.
يقدروا يتناولوا الوصفه اللي فيها البدايه ديال الثوم مع الزيت البلديه، وتقدروا تضيفوا لها العسل. تقدروا يعطيوها لهكا الوليدات الصغار، معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره بالليل. الصراحه راه غزاله هذه الوصفه، كتقوي جهاز المناعه. وهنا غادي نعطيكم واحد العصير اللي كناخذه انا يوميا، الحمد لله كيقوي. عصير اللي هو غزال، كيتكون من واحد المكونات اللي هما ضروري خاصنا ناخذوهم في هذا الجو هذا وفي هذه الامراض اللي كاينه، وكيقضي على جميع الفيروسات وجميع الميكروبات، وكيقوي لك جهاز المناعه وكمنشط الدوره الدمويه. هذا العصير كيتكون من المعدنوس اولا البقدونس. كناخذوا هنا واحد 3 ديال العريشات، كنغسلوهم مزيان بالماء والملحه باش كتحيد هذيك البكتيريا وهذوك الميكروبات اللي كيكونوا متواجدين في هذاك المعدنوس. غادي نزيدو معاه الحامض اللي هو السيترون، غادي نعصروا هاد الحامضه وغنزيدو على دوك المكونات، وغنزيدو على واحد 2 ضريسات ديال الثومه على هذاك المعدنوس ويطرو ديال الماء. هنا غنمشيو نعصروا هاد الحامضه، غناخدو هذاك المعدنوس وغادي نديروه في واحد الكاس يكون يهز يطرط الماء. غادي نزيدو عليه هذيك الحامضه اللي عصرنا، وغنزيدو عليه 2 ضروس ديال الثومه اولا 2 فصوص ديال الثومه الحمراء. انا كنفضل الثومه الحمراء، الصراحه قويه ومجهده وفيها مضادات الاكسده كما قلت لكم اللي كيكون محتاجها الجسم، وفيها بزاف ديال المكونات اللي هي ضروريه ياخذها الجسم مده يوميا. بالنسبه للناس اللي عندهم لا طونسيون كيطيح لهم، ما تاخذوش الثومه في هذا العصير هذا، خذوا غير المعدنوس والحامض راه كافي. بالنسبه لهذا العصير ما غاديش يكلفك 3 ديال الدراهم، والنسبه حتى الوقت ديالك دقيقه ولا 2 هانتي وجدتي واحد العصير ولا واحد المشروب كيقضي على جميع الميكروبات وجميع الفيروسات اللي يقدر ياخذها الجسم، خصوصا في هذا الوقت هذا اللي كنعيشوا مع هاد الامراض الخطيره اللي كتدور حاليا وما كنعرفوش لاش نلتجئوا لشنو نديروا. كما كتعرفوا الثومه غنيه عن التعريف، غير الثومه بحال انتيبيوتيك يعني كتاخدي اولا كياخذ الجسم ديالك، فيها مضادات الاكسده اللي كتقضي على جميع الفيروسات وجميع الميكروبات. والنسبه للمعدنوس راه معروف بالفيتامين سي، وفي نفس الوقت كمطهر وكينقي لك الكليتين وكيصفي لك الذات ديالك من جميع السموم. والنسبه للحامض حتى هو غزال، يعني كمطهر في نفس الوقت كيسخن، فيه حتى هو الفيتامين سي، يعني واحد المكونات اللي جمعناهم في هذا العصير اللي محتاجها الجسم ديالنا في هذه الحاله هذه، وكيقوي لك حتى جهاز المناعه وكيعطيك واحد تنشيط الدوره الدمويه، يعني كتبقى تحرك لك في الجسم، ما كتبقايش تحسي بهذاك العياء الشديد. وحتى الناس اللي كيخدموا على برا ممكن يديروا هذا العصير في واحد القنينه ديال الزاج ويقدروا يديوه معاهم فيما مشاو ويشربوه من تجيهم الشحفه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتستافدوا من هاد المكونات. انا راني مرضت غير 3 ايام الحمد لله وخديت هاد الوصفه هذه ولقيت عليها النتيجه، على داكشي علاش شاركتها معكم. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتقويو حتى نتوما الجسم ديالكم. واحد المكونات اللي هي بسيطه وكيعطيوكم كتعطيكم الجهد وكتعطيكم واحد الوصفه اللي هي غزاله، وكما قلت لكم كتوصلوا لواحد النتيجه ديال العلاج من هاد الامراض اللي دايره دابا حاليا. قاوموا هاد الامراض وقويوا الجسم ديالكم، قويوا المناعه ديالكم. وكنشكركم على المتابعه، ونتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفات اللي عطيتكم، وما تنساوش واحد اللايك. ومع السلامه الى الفيديو القادم.